إنتاجنا يقارب نصف بليون لويحة دم يوميا، لكن ما هو الدور الذي تلعبه هذه اللويحات الرقيقة في جسم الإنسان؟ هذه اللويحات المسكينة الحائرة تنضم إلى تيار الدم دون أن يكون لديها أي فكرة أين تذهب وماذا تفعل. ولكن أين يذهب؟ لماذا الجميع مشغولون؟ ألا يجب أن نكون مثلهم؟ لابد أن يكون لنا عمل ما. مرحبا أيتها اللويحات الشابة، أهلا بكم في تيار الدم الكبير. أنتن لويحات شابة مع أن حجمكن أكبر منا، لكن اللويحات يصغر حجمها مع تقدم العمر. سيدي، هل هناك هدف لحياتنا؟ بالطبع، وظيفة لويحات الدم بنفس الأهمية لأي جزء آخر في الدم، سواء كرية حمراء أو فاجعة أو أي عضو في قوة البوليس. وما عملنا؟ أنا سعيد بهذا السؤال. الآن اسمعوني جيدا، نحن مسؤولون عن الدوران الصحيح لتيار الدم. هل علينا أن نتواجد وننتظر شيئا يحدث؟ هل هذا عادل؟ لا يحدث شيء أبدا. نعيش فقط ل10 أيام، السبعة التي مضت مملة. لا أعرف لماذا أخبرتنا الملازم أننا مفيدون. علينا أن نكون صبورين. اذكر البط بسكينة. مرحبا أيتها اللويحات المسنة، وأهلا بكم في تيار الدم أيها القادمون الجدد، وأتمنى أن تستمتعوا بإقامتكم هنا. أما الآن الوداع. أوه، ما هذا؟ إنه خطير. انظر، هيا. نعم، إننا نوقع الجدران. ما الذي يجعل الجدار هكذا؟ هذا بسيط جدا. الخراب يأتي من الدهون الضارة أو من الحامض أو حتى من الأدرينالين الذي يتم إفرازه بعد الخوف. إلى متى سيمكثون؟ طبعا مدى الحياة. هذا الولد الصغير الأزرق إنه لطيف. ليس لطيفا، إنه زبون في غاية السوء، إنه فيروس. لا تقلق، فإن مضادتنا ستقضي عليه. انظروا هناك. هاي هويات لو سمحتم، هل لديكم هويات؟ يبدو ضمن المألوف. أمر غريب، أوراقهم تبدو صحيحة ولكن هناك شيء غريب حول تلك المجموعة، فلنلقي عيوننا عليهم. إننا محميون، أليس كذلك؟ هذه ليس من مضاد جميلة.
جميلة، لنجلس وسأخبرك قصة عنهم. في أحد الأيام في بداية الحياة كنت مع مجموعة من اللويحات مثلكم. لم يكن لدينا فكرة أن مصيبة كانت في انتظارنا. ربما لا تصدقونني، فإن الأجسام المضادة التي من المفروض أن تحمينا هي التي هاجمتنا. لماذا فعلوا ذلك؟ أليست وظيفتهم مهاجمة الغرباء فقط؟ طبعا، لكن عندما يكون الجسم صحيحا في تلك الحالة كان الجسم عاديا، لهذا قامت الأجسام المضادة بمهاجمة كل من يصادفها. حدث في النهاية. كانت نهاية تلك الأجسام المضادة سيئة للغاية. دعوني أخبركم، لقد فهم دكتور ذكي ما كان يجري في تيار الدم. اتضح الأمر أنهم يقتلون لويحاتهم الخاصة. سألجأ إلى حيلة حصان طروادة. لقد حقن تيار الدم بلويحات حصان طروادة، وكانت مليئة بدواء يقتل أي جسم مضاد يلمسه. وبعدين شفي الجسم بالطبع، وأصبحنا قادرين على الخروج من مخابئنا وأن نتابع حياتنا الطبيعية. مرحبا أيتها اللويحات، هل تستريحون؟ كابتن، لقد سمعنا لتونا قصة مرعبة جدا. لا تشغلوا رؤوسكم بتلك القصة أيها الزملاء، هذا لا يحصل كثيرا. حسنا أيتها اللويحات، حان الوقت للتحرك لو سمحتم. هاي هاي. يا لويحات أسرعوا. هيا أيها اللويحات الشابة، تجمعوا، تسلقوا جميعكم واستمتعوا. أنا السيد القلعة. مهلا، ما هذا؟ اتركها. ليس لك الحق في اجتياز الناس هكذا. أنظمات الكاوبوي هذه بحبالها الليثية لا تعطي أي اهتمام لتدمر الكريات. أوقفوا هذه التصرفات غير المسؤولة حالا. لا تكن سخيفا وتفقد روحك الرياضية. ستنغصون على الجميع إذا أغلقتم هذا الشريان. هناك الكثير من الشرايين، لكن غشاء هذا الشريان سوف يموت إذا لم نستطع تغذيته. لا أصدقك، لقد اخترعت هذه القصة حتى تمنعنا من اللعب. قلت لك توقف، الكومة ثقيلة وستسقط. إنك لا تدرك ماذا تفعل، سوف تقتل جزءا مهما من الجسم. توقف أيها الأحمق، توقف. هي متعبني. هيا. أي ما الأمر؟ إن لم يكن هذا فهو شيء آخر. والآن ما المشكلة؟ أوه لا، هذا ما نحتاجه. كأنه ليس لدينا ما يكفينا من المشاكل. نداء إلى فرقة البوستات. كابتن بيجي، لدي مهمة طارئة جدا لك. افتح ذلك الانسداد. كابتن بيجي يقود قواته القتالية المتخصصة إلى العمل. لا أحد غير البوستات يستطيع فتح الانسداد. أيها الرجال، أطلقوا كما يحلو لكم.
شكرا هيمو، إنك بطل فعلا. حظ سيء. دورك الآن لنرى إذا كنت ستعمل أحسن. أفضل أن أكتفي بهذا، على أي حال لم يعد لدي سهام. إذن لنصنع بعضا منها. بيتر، تعلم أنه غير مسموح لك أن تلعب بالسكين. لكن ماما، لكن نريد أن نعمل بعض الأسهم. سأعيدها بعد دقيقة، سأكون حريصا. انتهت الدقيقة بيتر، الآن أعطني السكين. لحظة يا أمي، إنني على وشك أن أنتهي. بيتر سرح يسبحه، بيتر سرح يسبحه، لا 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 لا. على السكين القذر كانت هنالك ملايين الجراثيم تنتظر فرصة كهذه عندما تتعرض دفاعات الجسم للجروح نتيجة حادث ما. سنعمل التهابا رائعا بعد قليل. مسيطرتنا، لن يعرفوا ما الذي يصيبهم. سريعا سر. هاي عليهم، تقدموا. هنا ضابط جنبهم شرطة النوال متعددة. انتباه انتباه، لدينا حالة طارئة كبيرة، تمزق للأنسجة وفقدان للدم مع غزو عنقودي كبير. نحن بحاجة ملحة لمقاتلين ومهندسين لإصلاح الدمار حالا حالا. ها أستطيع أن أرى أنكم أيها الأولاد قد كبرتم وأصبح حجمكم صغيرا مثلي. الآن صغيرة وسائقا كبيرة. عن هذا إذا لم أقرر. الانتباه، حالة طوارئ. جميع المهندسين والمقاتلين توجهوا إلى الإبهام الأيمن حالا. الشرايين تقطعت والجسم يفقد الدم. هناك غزو قوي من الجراثيم العنقودية على جميع الخلايا المتخصصة أن ترفع إنتاج الأجسام المضادة حالا. نداء إلى جميع الوحدات الليمفاوية، نداء إلى جميع الوحدات الليمفاوية. هل تسمعني؟ أجب. هذا هو العمل الكبير الذي انتظرناه جميعا أيها الشباب. يا للكارثة، اللويحات فقط تستطيع أن تنقذنا هذا اليوم. ماذا يعملون؟ من هؤلاء؟
لهم عناصر الكامل من مكتب منع التخطب، لكنهم يتصرفون بغباء مطلق هذه المرة كما هي العادة. ما العمل إذا كانت اللويحات لا تستطيع القيام بوظيفتها؟ عدم كفاءة وقصور في التفكير، أيضا القوة الخاصة التي يفترض أن تهتم بهم. لماذا لا تنفصلون كما يفترض؟ بدأتم تزعجونني، ألا تريدون التعاون؟ لا. ما هذا؟ أريد أن أتحدث مع المشرف على خط التجميع. كاد عمالك أن يخدعوني للحظة، إنهم يضيعون الوقت، حتى أنني كنت أنسى أننا نواجه غزوا كبيرا من البكتيريا العنقودية. هل فهمت ما أقصده المشرف؟ نعم سيدي، أريد أن أعطيك أجسام المضادة بأسرع ما يمكن. تحيك. نعم، هذا هو المطلوب. نعم، المطلوب. الجينات الجديدة ملفوفة في شكل حلزوني، وقريبا تكون جزءا من سيل الأجسام المقاتلة. اللويحات ما زالت تندفع إلى موقع الكارثة، بينما تجمع أنزيمات التخثر المادة الليفية، المادة الأساسية لحبال الألياف التي يستعملها رعاة البقر. هيا أيها الشباب، هذه لحظة مجدنا. التصليحات تسير بشكل جيد، لكن يجب أن لا ننسى أن هناك حربا تدور.